روح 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 جيب سلاح، ما تقدر تدرسه. تقدر؟ بتعرف تقدر تدسم، تعال. هات هات سلاح. يا اخي بلاش ما يشيلوك واحد. روح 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 دسم. You are now the proud owner of a طب Bentley. شو رايك نروح mode؟ حلو، انزل فني السكينة، وقف. تعال رايدن، عندي bot، عندي bot رايدن. روح روح. You are now the proud owner of a Bentley. هاي بافلو، روح. ايه. هاي فاي فاي يوسف، هاي بعد. هذا انا معيش سلاح. لك هذا كان مو اللي كنت اسرقه. هي قدامي. لا مو هناك. لا والله. هذا في البرج. سرق سرق في واحد. يا حدا يا اخي، مش هدول معنا يا اخي ولا وينهم يا عارف؟ طلع. طب ليش بتنطنطوا يا اخي؟ ليش بتنطنطوا يا حدا؟ طب شيلوا كم؟ شيلوا. لا ما أدري. شيلوا شيلوا. لا لا، معنا معنا معنا. ايه ايه. شيل شيل، لا شيل. ايه ايه، كفرني كفرني انت والله مبين عليك اسطورة. هيجي مبين، كفر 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 كفر. يما فديتك والله مبين عليه لعيب. هلاك. هذاك الحصان. هلاك هلاك هلاك. ريفو ريفو ريفو. خلي خلي ريفو، ولك خلي ايه ريفو. نازل معاهم هو. ريف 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 هلاك ريف، خلينا نروح كلامي. خد خد تعليمات شيء. هذا الراجل حلو. حيكم والله. مين مات يوسف؟ ما تمت. في ناس فوق. عقولتك الحق كم kill معك؟ طلع فوق. يا الله عشان يضرب. تعال لا يوقف. Watch out! حيك ابوي يوسف، تعال النص لو سمحت. جايك جايك جايك. تعال افتح النص، ما بنيم. يا زلمة هذا الطير انا. صوتك قلش احلى شيء. شو رايك تاخذ انت الاسلحة وخلاص؟ اعطيني الدبس انا. قلت الدبس. هاي رميته رميته. لا لا خذه انت، خذه انت. نسيت أنا. والله منيح. في مع عمر. طب وين يروح؟ واحد علم لك. خذه خذه هذا الكلب. اخ ليه؟ هيك. اطلع خذها. على اي حال حدس حيغدرني. لا ما يقدرك. هو نفسه شلته. ولك. شو؟ اه والله شلون هيك؟ ليه والله منيح ما غدرني. لا خلوا القرد لهلال. لا لا. نزلوا نزلوا عند مين لا، ال revive. لا. عند ال revive. ضرب على ايمي. روح. اطلع عندي revive، عندي revive. Marked a location. لا شر يا كفر، طلعت فوقه والله. حي فاتح مع لعبك. قسما بالله من الرابع طلعت طلعت فوقه. فوق راسي. من الرابع، الله لا يوفقه. يا اخي علي حالك لعيب. يا عمري مليون. عارف شو بدي؟ بدي بس دائما بمسك دبس وببلعها. قالت يوسف سكون مولع بدون ما يعرف، بدون ما يروح، سكون مولع. يا ولا يهمك حذيفة، ولا يهمك. والله في بيبي. لاج. علي علي مولع. والله ما ولع علي الحرام مولع. روح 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 روح. يجوني. سيارة. خليه ياخذها ابو يوسف، خذها ابو يوسف. Watch out! روح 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 روح. هم بوتات؟ لا، Watch لا، out. الشباب لاعبين. يلا يلا يلا. طيب أمن على كلاتك لا لا، ما وبعدين بدي اقول له stream. Help! طب ليش؟ يا اخي يعني روح روح. يا حمار، يعني مين لحقهم يعني؟ تعال برا، تعال. سيارة رايحة. سيارة سيارة. Watch out! قاعد شو عرفنا انت. ولا خد هلاك. هلاك هلاك هلاك. لك لا هلاك، تعال شوي هلاك، تعال شوي، تعال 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 شوي. لك وين هو؟ شو هالسط، شو هالسطر اللي معك؟ شو ها ولا؟ شو هالسطر اللي معك؟ مين؟ قولوا لي طيب. شو؟ فنش فنش. شو ها؟ شو ها؟ مين هو؟ هي مرام هاي. تعال تعال. علي الحلال ما في عليك. روح عليه، روح عليه. وين بضربوا هذه؟ revive ولا وين؟ Watch out! لك هي، لك هي. Watch out! شيله شيله. وينه؟ ليكو بالحمام. يا أمير. شيله كفو، شيله. انتوا ليش اخذتوا الديناصور حق تبعي؟ النوسة. اخذنا لك ديناصور؟ ديناصور. ديناصور. صار ديناصور. اللي هو دقيقة شوف شو بس. واحد هيك. انا عندي طير، عندي ال revive اذا بدكم. سواء سواء عندنا قاعد لا قوي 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 قوي. نزل يريب يعني. عم انسحب عم شواربهم هيك. مخزن واحد طارق. هي غير شواربهم. بس في ناس بيت سولو ها؟ Help! لا خرب بيت راسك على عينيك. روح كمل على شيء. وش وش ملا. يعني ضربوه بيت. شخطوني. بيت سولو ضربوه. ايه هون كان. ليه ليه ليه؟ Watch out! تكفون. اوه يلا عجب بتري مايك. كم كل معك؟ 5. ترى في تحدي محمد طحبوب 79 69 kill. يوسف كم kill معك؟ 5. 10 31 عندنا 37 kill. دي انا رحت اساس كمبر. لا 37 38 kill. ما يلا 38. ليش؟ معنا بنرجع ابو يوسف، تعال. يلا هلا بشوف. هاي في قدامي رايدر. وين قدامك؟ وش؟ قولي ما بعدك. معك كلات رايدن؟ ايه انا 21 بس ما تلحق، مستحيل لحق. ايه لحق تحدي كاش بس. اهم شيء تحدي كاش لانه محاولة. اي والله محاولة بس. المحاولة لازم تخش معك وروح. ماشيين. طيب والله ليش رحت شو هذا الصوت؟ I got supplies. ويلي ابو يوسف فزعت تكفى ابو يوسف. يا اخي يوسف يلا سريع اطلع Watch الدرج. out! يوسف لما يوسف يوصل لي كفر يكون جامد الدنيا. Help! وبلا وين؟ يا اخي هاد يا اخي هاد السلاح تبع هاد عليه شلون عم يلحق على يفتح، شلون عم يلحق يفتح كل هالندات وكل هالنار وكل دمشته هالنار. طلع دمشته. يخرب بيته متى لحق يفتحني؟ ولي إيه. مين هاي؟ squad ثاني، squad تبن ثاني يجي. خرا عليهم. متى لحق يفتح النت هالعاطل؟ شوف على الحظ يا رايدين رايدين امشي امشي دغري، لا تنزل لا تنزل صف، روح هناك عند ساحة البيوت هناك. في ناس في هيك سيارة لازم تلحقنا. يا لحقك كل شيء. طيب دقيقة ونص ضايل. يا لحق. بلحق بلحق. هاي السيارة قدام. يا اخي دخل عليها عشان الطلقتين. سلاحك سلاحي ودرع خوذة ودرع واحد يعني معي. يا جماعة حظي انا نزلت اجوا بطانيتين squad ثالث. هو ان شاء الله ما يجي stream. هاي السيارة. يا حبيبي. الله ييسر له. I'm recalling a teammate. Thanks. ما صوت سيارة جديدة يعني ما كان غالي. ما توقف. والله في lag. وقف ايه. سمعت صوت ايوه ابو يوسف من عندك. حياك. حياك. بس كأنه في ناس هناك عند البيوت، شو بعرفني. صار كله في الليل هاي يكون ضغط. اي والله عرفت. اطلع اطلع. كم kill رايدن؟ بدنا winner يعني بيجوا. وين هذا راح؟ في واحد كان هون. ها شو تاخذ الاداة؟ وين قلبي؟ يون بيبي شو دعمها؟ يون بيبي طلعت. لا حدا يجيب الطير هذا اللي فوق. طيب تعالوا تعالوا معي، تعالوا في قدامنا ناس. وين؟ الكاسية. علي حلال مولعة. ولا في الكاسية. بس هي سيارة، هاي موتور محروق. لا موتور. لا ما 1000 سيارة. ايه انت معك عمر؟ لا. في عمر هذا. مش لي بيه، خليه ولا خرب بيت. والله lag. ايه lag قوي وما بعرف مين. في lag اسمع. وشو بده يجوا اكيد. سيارة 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 تكوان شو تروح؟ لا توقف وقفة هذه. يا زلمة امشي جنابي. راحوا كملوا. والله دفشناهم. Squad وهرب يخرب بيت راسكو. وقف وقفوا بال Watch out! في كمان بطانية. Squad غيره رايدن انتبه. لا تتحمس وتنزل، ما ينتزلون. وين يصير؟ كم واحد تحتك؟ تحتينا ثلاثة. واحد دكتور. ابو اليوس واحد نط من وراك، وراك ابو اليوس، نط من وراك ابو اليوس. يا مو سامعه انا. معلش اخواني. يا اخي قلنا بدنا الفوز ان شاء الله. طب يا يوسف والله نوكنا واحد، وانا رجعت نوكت الثاني، والثالث تنوكتوا انت وكفن، ضل واحد، قام طلعوا اربعة ثانيين. طب ايش ده؟ شو بعرف امنا كلنا بنمشي مع بعض؟ السكواد الثاني باصة يا اخي. كل فورا اربعة ينزلوا. والله العظيم ايه fight. مثلا عم يتفرجوا عليك هيك. والله نوكنا 10 لسه ثانيين. الله يوفقهم يا اخي.